يعاونوا في الناس. جبنا بالقنب من الهيه، جبدنا الصنادق، شو الحالة كي دايرة. واش غدير؟ لا اله الا الله. كلك دم وكلك كلشي وضحك. لا اله الا الله اخويا، اش غدير؟ خويا هو تلاح، هو الاول تلاح يعوم عليهم. كان اخويا الباركو جاي وما النموالي كانوا ناعسين ما شافوش. منين فاقوا لقاو الباركو جا وقف على الحيفو ديال الموجه، هزته الموجه ضربته فوق الحجر وهو يبقى حاتل ما بغاش يزيد. دخلنا حنايا جبنا القنانب وجبنا داك الشيء، انا والدري صاحبي وواحد الدري معنا اخر، ولحنا القنانب لهذوك الدراري اللي كانوا تما الباركو، كانوا سبعة الدراري، جبدنا شي خمسة وتعاونوا معنا الدراري على شي جوج اخرين. الدراري جبدنا خمسة الدراري وجوج اخرين بقاو في الباركو، تعاونوا معنا شي دراري يعني جبدناهم تما كلهم جبدناهم. كانوا سبعة كانوا. كانوا سبعة. تهرس لي مساكن الباركو ومشى لهم الصندوق ديالو. الناس ما تيعرفوش يعوموا، بداو كيطلبوا المساعدة. تلاحينا حنا وشي دراري كانوا كيلقطوا البوزروق والروطال وهذا، وضروري الخوف راه من الله، هذه هي الحياة. الله يرحمك الوالدين. ما ساعدناهمش راه ما كاين والو. الناس هادو حنا ما كناش رادين البال هذاك الشيء كيبان الباركو، حنا كنسحبوا الناس جايين كيبحروا مبحرين على جنب الشاطئ، شوية تيبان لنا البحر هزهم، كان البحر جاي تيعمر هزهم لاحهم لداخل. منين لاحهم لداخل تهرس بهم الباركو ديالهم، بدا كيدخل لهم الماء الباركو، الناس ما تيعرفوش يعوموا بداو كيطلبوا المساعدة. تلاحينا حنا وشي دراري كانوا كيلقطوا البوزروق والروطال وهذا، تلاحينا درنا تعاملنا معاهم يد المساعدة. هادشي اللي واحد هما تقريبا. هما تقريبا شي سبعة دراري. وهبطوا لهم حتى لتحت. هبطنا لهم حتى لتحت ودرنا القنانب في الباركو، وبقاو الدراري تيتعاونوا على برا وحنا من الداخل. ما تخلعتوش اخويا؟ وحنا موالفين البحر، انا شحال من عام وحنا في البحر. انا دابا تقريبا الوالد ديالي ضارب 50 عام في البحر، انا دابا في عمري 30 عام وانا في البحر، ما تنديرش شي خدمة اخرى من غير البحر، انا الحرفة ديالي غير البحر. وبالنسبة اخويا هادو تقريبا مع الشق على الوقت اللي غرق فيه مثلا. هاد الناس اخويا باركو كان جاي مع شي ما بين 6 7 حتى 8 ديال الصباح، الباركو جاي جاي جاي، حنا نصحابهم داخلين المرسى ديال المحمدية، واحد اللقطة تلقينا الباركو خرج الكوشطه، تفاجئنا حنا بهذاك الموضوع ما فهمنا والو، كيبان لنا الناس كانوا ناعسين فاقوا تيغوتوا مع الخلعة وكذا، حنا قدمنا لهم المساعدة ديالنا، هادشي اللي كاين. جيتو من الناس الاولين اللي جيتو هنا؟ حنا كنا من الناس الاولين، حنا كنا كنصيدوا. وهما من سولتهم كي داير حالتهم؟ قال شي جوج قال لكم وهما مساكن مع الخلعة وكذا وتكرفسوا، ماشي تكرفسوا شوية مساكن مع الخلعة وكذا، راك عارف مشى لهم الحوت ديالهم، مشى لهم الصندوق ديالهم، باركو تهرس على شي ثلاثة، حتى حاجة ما بقات لهم مساكن. الله يحسن العوان ديالهم. هادشي الباطل عندهم هما ديال داك الباطل. عندهم باركو ديال السردين تيخدموا به السردين، ساوي ثمن داير تقريبا شي مليار. وهما قال سمعنا واحد فيهم قال لك شي واحد فيهم قال لك العقاب بزاف، شي جوج وقال لك شي واحد. تقريبا واحد مضروب الراس ديالو هنا جيت العنق ديالو مع الباركو حيت بقى كيتخدخد، واحد مجروح في رجلو على حساب دوك الضرب مع les vagues مع البحر مع الموج. انت اللي خرجتي معاه، شحال خرجتي من واحد؟ حنا خرجنا تقريبا شي ثلاثة، والدراري الاخرين تا هما تعاونوا معانا. وهبطتوا لهم حتى لتحت. هبطنا لهم حتى لتحت، هذا هو اللي ما كاين. خفتيش على راسك؟ وضروري الخوف راه من الله، هذه هي الحياة. الله يرحمك الوالدين. ما ساعدناهمش راه ما كاين والو. الله يرحمكم الوالدين. انتم هاد البلاصة بالضبط سميتها؟ هذه سميتها المنصوريه. هاد البلاصة بالدار الحمراء. هذه ماشي الدار الحمراء، هذه هي المنصوريه، هذه منطقة سميتها المنصوريه، اما الدار الحمراء مسمينا على الدار لي على الدار هذه، اما هذه البلاصة شاطئ المنصوريه. الله يرحمك الوالدين اخويا، الله يجعلكم في ميزان المقبول.